الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نبدأ معكم في فيديو جديد إن شاء الله ديال الطبلة بوليداتها. نتوما كما تتشوفوا مخدومة بالليزر، خشب بواروج، غتكون فيهم الصباغة بالذهبي. واللي تيتفرج فينا يديرنا لايك ويفعل الجرس باش ديما يوصلو الجديد ان شاء الله. نتمنى ان تتبعوا معنا الفيديو الى النهاية، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. خليكم فرجة ممتعة. هانتوما اخوتي الصناعية، كما شفتوا هذا الفيديو نتاع هذا المعلم الملياني. بالنسبة لي انا كصناعي كيتقن الخدمة ديالو تبارك الله، وغادي يوصلكم عنده ديما الجديد. كاين شي حويجات اللي كيتقنهم وكتعرفوا حتى شي مسائل كتكونوا ما عارفينهاش كتعرفوها، بالنسبة للالوان، بالنسبة للخدمة ديال الصباغه والخدمة ديال الليزر والخدمة ديال 3D. دابا راه خرجوا بالعاد ديال النماذج. الا درتو abonner وتعاونتو معاه يمكن تشوفوا شي حوايج اللي هما حداكم وانتم ما عارفينهمش، تعرفوهم على يد هذا السيد الجميل هذا تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. كما قلت لكم انتم كتشوفوا حنا دابا كنتواجدوا في مكان العمل الصناعية ديال المعلم الملياني. بالخبرة ديالو هما كيمشيو كيخدموا داكشي اللي كيقول لهم هو كيديروه، ما كيزيدوش شي حاجة من عقلهم. وانما كما كتشوفوا هذا السيد هذا تبارك الله كيخدم في واحد المنطقة اللي هي غير صناعية، وكيصوب شي حويجات اللي نقدروا نقولوا اكثر من المستوى نتاع داك المكان اللي كنخدموا فيه حنا وكنتواجدوا فيه. هانتوما كتشوفوا ما كاينش شي اتولي اللي مغطيه ولا كذا، ولهذا الدعم كيكون غير من خلال هاد الفيديوهات هادو. ملي كنشاهدوهم كندعموا هاد الناس هادو، الله يجازيهم بخير. حتى هما راهم كيضحيو وكيدعموا معنا. راه الراجل كيخدم في واحد المنطقة كما قلت لكم خوتي ماشي ديال الصنعة، نقدروا نقولوا ديال بلاصة الخرفان. راه حنا اصلا في حفره الجمال في سايس استثمار، ولكن راه ماشي بلاصة الخدمة. غير المهم الانسان باش كيتدعم بهاد المسائل كما قلت لكم. ملي كيشاهد واحد الفيديو كاين ماشي مشكل كيدير ديك abonner داك الجرس وكندعموهم، الله يعاونهم، الله يجازيهم بخير، والله يعطيهم الصحة بعدا على هاد الشيء هذا. حتى بالنسبة للاثمنه رخيصة، اثمنه عندهم رخيصة جدا بزاف كاع.